تلاحظ ابن الانسان بيرضع من لبن البقره ولبن الجاموس، دي سرقه، احنا بنعتبرها سرقه في المناعه سرقه. السرقه دي خلتنا ناخد بروتينات مش بتاعتنا، فدخلت الجهاز المناعي بدري، فعملت عندنا حساسيات، سواء حساسيه طعام وبعد كده حساسيه صدر او لبن، وبعد كده تعمل لي في المستقبل حساسيه انف او صدر او عين او جلد. ونسبه كبيره من حساسيه الانف بنلاقيها بعد كده حتى في الناس الكبار كان بسبب ان هو خدوا لبن رضع وهم صغيرين من الابقار او الجاموس. المشكله الثانيه ان البعض بياخد اللبن ده بدري برضه فتره الرضاعه او ال4 شهور او 5 شهور، فبيبتدي الجهاز المناعي مش عارف ايه اللي جد، فيبتدي يحاول يتفادى فيعمل مضاد اجسام. في بعض بروتينات اللبن ال 25 دول بتتشابه مع جزر البنكرياس اللي بتعمل الانسولين، فيبتدي الجهاز المناعي اللي لسه بيتكون يعمل مضاد اجسام ضدها، فيبتدي يتفاعل معاه، يبتدي يدمرها رويدا تلاقي الطفل على عمر 7 5 سنين جاله سكر. ليه؟ لان البنكرياس اتدمر من المضادات المناعيه ضد البنكرياس اللي هي كانت عايزه تدمر اللبن الجديد اللي دخل على جسد الطفل، وهكذا. ولذلك اصبحنا نقول لو سمحتوا كل ام ترضع ابنها على قدر الامكان اقصى ما تستطيع، خاصه في اول سنه واحيانا سنتين، خاصه الاطفال عندها حساسيات. المشكله الثانيه كمان ان في حساسيات جديده برضه ما كناش عارفينها، ممكن تيجي حساسيه في الاذن الوسطى، ممكن تيجي في الحلق، ممكن تيجي تعمل نزف داخل حشرات هوائيه، ممكن تيجي النزف في الامعاء نفسها من جوه، ان الطفل يبتدي تغيرات دم كل يوم بتبقى عنده انيميا او نزيف، او يبتدي حساسيه داخل الامعاء نفسها تورم من جوه ويحصل انسداد ويروح يشيل جزء من الامعاء ويطلع منها حساسيه، او الجزء البراني الخارجي من الامعاء ينزل ميه او سوائل، فتلاقي الطفل اتملت بطنه هواء وميه واستسقاء واحنا مش عارفين السبب ايه، يطلع في النهايه انها حساسيه. الجديد كمان ان البقر بالطبع في المزارع صاحب البقره بيخاف عليها فبيديها مضاد حيوي بكميات كبيره او عشان يزود بتاخد علاج في اللبن. نعم. فيبتدي يديها مضاد حيوي، فيبتدي الانسان ياخد لبن فيه مضاد حيوي زي البنسلين مثلا، او ياخد لحمه فيها مضاد حيوي، والطفل مثلا عنده حساسيه البنسلين، يقول له اوعى تاخد بنسلين، يقول له اوكي مش هاخد، ولكن ياخد اللبن تظهر عليه اعراض حساسيه البنسلين، فممكن تجينا حساسيه من الدواء عن طريق اللبن او لحمه جاي من بقره. طيب يا دكتور، يعني مع الاطفال ان عندهم مشكله ان لاي سبب ما الام مش بترضعه ولازم ياخد بديل، اللبن الصناعي بيشوفوا ان هو حاجه غير طبيعيه فبيلجأوا لهذا اللبن، المفروض المحاذير او هل الكميه؟ في بدايل لبن مش جايه من البقر، يعني في لبن من فول الصويا ده موجود ومش غالي، في أدام من فول الصويا في مصر، في حوالي 13 نوع من اللبن موجوده في العالم، يعني في من الحبوب، في من البقول، في من المكسرات، في من الشعير، في من الارز، في من الفول، في من البسله، في من الفول الصويا طبعا احنا قلنا عليه في الترمس، في اللوز والكاجو جوز الهند، يعني في أدام متنوعه. في مصر عندنا لبن فول الصويا، ودي يعني نسبه كبيره من الاطفال بتحسن عليه، قال اللي كان عنده حساسيه كمان يعني في طبعا يبقى جزء لبن البقر ولبن الفول الصويا برضه ليهم بديل ثاني بنعمله، بس المهم نحاول على قدر الامكان نبعد عن اللبن الفتره اللي بحددها، انا بحدد فتره من 6 شهور ل 4 سنوات، وتقريبا 99.9 من عندهم حساسيه اللبن بيخافوا في النهايه. طيب يا دكتور، حضرتك بتنصح كل الامهات اللي الطفل يعني المفروض ان هو يرضع طبيعي لمده 2 سنين ولا يتم ادخال اللبن حتى لا يحدث له اي نوع من انواع الحساسيه، اللبن اللي هو خاصة البقري بتأثر فيها حساسيه وراثيه، دي أسر معروفه، طيب الاب عنده حساسيه صدر والام عندها حساسيه انف، ودي بنخاف جدا فيها، وممكن نعمل تحاليل بسيطه، اختبارات بسيطه حتى في الرضع المولودين، يعني بسيط بيخش دقائق نقول له لا التخدير هياخد اللبن الفتره دي 6 شهور، طب نأجل 2 سنين، طب نأجل 3 سنين، اقصى حاجه عندنا 4 سنوات وبعدها يرجع تاني ياخد اللبن مدى الحياه. تمام يا دكتور.